بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. ليه ما بتصليش؟ وليه بتأخر الصلاة عن وقتها؟ يعني عايز ربنا يستناك في كل مواقيت الصلاة اللي حددها في وقت معين. قال لك أنا عايزك تجيلي في الوقت الفلاني، وانت مصر ان انت تأخر الصلاة عن وقتها. ايه عندك أهم من ربنا؟ ايه اللي عندك شاغل وقتك وحياتك لدرجة ان انت بتقول له استغفر الله العظيم يا رب، مش جاي لك دلوقتي، انا هاجي وقت ما يجي لي مزاجي، بس بالراحة شوية. خاف ان ربنا سبحانه وتعالى هو اللي خلاك ما تحبش تصلي عشان مش عايزك تقف بين ايديه. خاف ان يكون الرفض مش من عندك انت، من عند المولى سبحانه وتعالى، لانه اداك بدل الفرصة 3 و10، وقال لك تعالى وتوب وانا مسامحك، وانت مفيش فايدة. اصحابك اهم، لعبك اهم، خروجك، ايه اللي عندك اهم من ربنا؟ خلي بالك لما الاذان بيأذن بيقولوا في الاذان حي على الصلاة، حي على الفلاح. يعني ببساطة كده الفلاح مش هيأتي الا بعد الصلاة، والصلاة ربنا حددها لي وقال لي إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. يعني إيه؟ يعني مقدر وقته، يعني لازم تيجي في وقت معين، وقت ما ربنا عايزك، مش وقت ما أنت عايز، مش وقت ما مزاجك يجيلك. لازم تحترم قوي إن دي أوامر من ربنا سبحانه وتعالى. وجرب، وأنت جرب الجديد إنك تلتزم بالصلاة وتصلي كل صلاة على وقتها، وشوف حياتك هتتغير ازاي، وشوف قربك من ربنا، وشوف حبك وإقبالك على الدنيا هيبقى ازاي، لأن ربنا خلى فيه سلام نفسي في نفسك وجواك لأنك بتصلي ومتصل بالله. عارف الصلاة معناها ايه؟ الصلاة صلة، يعني صلتك بربنا موصولة، يعني طول ما انت موصول بالله الحياة قدامك متفتحة ووردية. خلي بالك لحسن هيديك فرصة مرة واتنين، وبعد كده حتى إذا أخذك. وصلي الله وسلم وبارك على خير الخلق أجمعين.